كما كتشوفوا يا البنات، هنا خوت هاد البصله هنايا، راه عزيز عليا اختي نلقاو التاويل باش نهزها ونديرها في هاد الصندوق هذا ونحطها في الدروج. كنديرها هنا نصوصها من التراب. كما كتشوفوا البنات، بعد ما غسلت هنايا سميتو، غسلت هنايا الخيار، دابا غسلت كلشي. غسلت هنا التفاح، هنايا درت الزيتون، درت ليه الماء. ها الزيتون هادو درت فيهم داك الزيتون الصغير هكا، درتو في هادو هكا، الزيتون بحال هكا. هنا غسلت الجلبانه، الجلبانه تاهي حطيتها هنا، درتها في هادي. قليه دابا غير النعناع نقادو ونصايب شي طاجين. اليوم الخوت غنشارك معكم القضية ديالي من السوق. عندنا هنايا مطيشه، ها عندنا جوج مطيشه، عندي هنا الجلبانه، عندي هنايا خيزو، بصله وبطاطا، كاين هنا خيار، عندي هنايا خيار، عندي هنايا جانب هنايا الربيع، هنا الربيع اختي. عندنا هنايا معدنوس بس سبوتي هادشي كنديرو. تقديت اليوم. عندنا هنايا التفاح، هادشي. عندي هنايا الزيتون، الزيتون، عندي هنا الزيتون الكحل غسلتو. بعد ما قطعت، بعد ما نقيت هاد العصير نسقيه. غادي تقول شي داكي دايرة. مرحبا بكم الخوت، اليوم غادي نتعلموا كيفاش نقطعوا الربيع. خلي بغينا نسمع صوت تاع الربيع وهو كيتقطع. بهاد الطريقة. هاد الاداة راه زوينة، كتخليكم انكم كيفاش تقطعوا.